السلام عليكم، شوبير دي زاد معكم كالعادة. جينا نتكلموا على مقابلة اليوم تاع اللي غادي تلعب الغابون مع الكاميرون. مقابلة تاع كيما يقول لك مقابلة تاع الكان، خاطر الغابون راهي منظمة الكأس، والكاميرون فريق معروف وفريق كبير بالتاريخ تاعو، باللعابة تاعو، بروجي ميلا اللي دا احسن لاعب في افريقيا في 1990، اللي داها في 90. مالا اليوم شفنا حنايا في الفيسبوك، وشنا اللاعبين تاع الكاميرون قدماء، روجي ميلا، ذاك كالا، دالا، وكيسموه لعابه كبار. بوما شناهم راحوا عند l'équipe، دخلوا l'hôtel، شجعوهم، لعابه قدم، لعابه تاع الثمانينات، تاع الجيل الذهبي تاع الثمانينات تاعهم وبداية القرن وبداية التسعينات، الجيل الذهبي تاعهم شناهم راحوا l'hôtel عند اللعابه وشجعوهم وقالوا لهم رانا واقفين معاكم، وانتوما احسن جيل في ذا الوقت، مثلوا الجيل تاعكم ومثلوا بلادكم احسن تمثيل. راهم مترجمينها، راهم مترجمين. انا مش راني نهدر من ال feuille هكا من راسي، انا كون ما قريتهاش ما شفتهاش ما نهدرش عليها. شفنا لعابه قدماء تاع الكاميرون تنقلوا باموالهم الخاصة وراحوا دخلوا على اللعابه، قالوا احنا كنا ملاح في وقتنا وانتم راكم مليح، مثلوا الجيل تاعكم احسن تمثيل ومثلوا بلادكم احسن تمثيل، ماشي قاعدين في البلاطوات لا ها ها كالقطوطه، ماشي كيما نتوما قاعدين في البلاطوات ورابطينكم وتنبحوا. شو الناس، شو ندو الامثلة، انا نهضر ندو الامثلة، شعب واقف معاهم، لعابه قدم واقفين، ماشي يسيبوا واحد ناجح يبداو يضربوا فيه من التحت يطيح. غيروا من صحابكم، غيروا من صحابكم اللي كانوا يلعبوا contre عليكم، مزاركم في l'Afrique، مزاركم راه هنا في l'Afrique، مزاركم، غيروا منهم. شو وين راهم، شوف راهم في الكابون، راهم يشجعوا في ولادهم، هاو ذو ولادهم. نتوما غايرين من محرز عنده 24 عام، غايرين بن طالب عنده 20 عام، غايرين من بن ناصر عنده 19 عام، ولد ولدك بن ناصر، ولد ولدك ادم بن زيان، غايرين منهم. هذا شي جاي يدير، وانت كاش ما بقى لك تعس في غريان صغير جاي، نتوما كاش ما بقى لكم. شو اليوم، شو اليوم اللعب، الرجال اللعب كي داير، كاميرون والغابون. شوفوا نتوما اللي كنتو مرشحينو احسن لعاب شا يدير، شوفوا اللي كنتو مرشحينو احسن لعاب شا يدير، اللي قلت بلي يروح يلعب في الريال، يلعب في البارسا، يلعب من هاي انت تحكم، يجي يسلم على راسك تقول له روح ولدي راك رابح، روح، بقات غير هذه، اروح انا نسلم لي هنا ايا ونقول لك تلعب في الريال وتلعب منا وتلعب منا وتلعب منا. جات هدره، هما جات كعرير، ما جاتش نبيح، هما كون جات النبيح الكلاب يكلاسو ال premier، كون جات على النبيح الكلاب هما ال premier، كاش قال لي يلحقهم، كون جات على النبيح. عمير هدره باطله، هدروا، وصلتو شا بغيتو ديرو، وصلتو شا بغيتو ديرو، اهدروا. انا راني محيحر، راني محرحر، وصلتو شا بغيتو، شا كنتو تحوسوا. صحيح بصح بالقدرة الالهية ان شاء الله بربي، بالقدرة الالهية ربي عارف شا كاين داري بالغيوب، وعارف شا كاين في القلوب، ربي داري شا كاين في القلوب، يدري شا كاين في القلوب. ما نعرف لا انا لا انت لا غيرك لا واحد شي عارف، ربي بصح داري شا كاين في القلوب، وربي يبين الحق ان شاء الله بربي. منا لقدام نشوفوا هل كنا حنا موتى، اللي جاي مورانا يعرفوا الحقيقة ان شاء الله بربي. حنا عارفين شا كاين، عارفين الخبايا الشيطانية اللي نتوما راكم تكلموا بها، وشكون اللي يدمر فيكم. يجي النهار. بصح شتايلا اليوم جينا نتكلموا على المقابله. شوف، نعطو ندو المثل وكنا نهضروا عليها، قلنا لكم يا ودي l'Afrique تطورت، l'Afrique مش كيما بكري. شوفوا اليوم ال football كي داير في l'Afrique. نطلب من الشعب الجزائري يشوف ال football كي داير في l'Afrique، بلي الناس تطورت، الناس خدمت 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 من تحت بصمت. نتوما قاعدين مقيلين، الذراري ولادكم كانوا يلعبوا في les stades، نتوما كنتوا تروحوا تقيلوا، واللي يروح القاطر في la piscine طالق روحو. ايوا وانتوما، وكاين اللي كان يروح يقيل، والصحافة صايبين السوق مطلوق كيما دوك الناس اللي شفناهم يجوا صايبين السوق مطلوق. اعطيني تشو 10 ملايين نحطك في ال page الاولى. نكذب نقول باللي كنتو تكذبوا، تقولوا باللي ال président الفلاني با يشري اللاعب الفلاني ب 4 مليار، ب 500 مليون، وراخر راه عاطي 600. يسمع ال président الكلوفي يجي يطيح على راسو دم، يديه ب 800 مليون، والصحفي داي 100 120 مليون. اي عندكم خبره في هذا الصوالح، على هذيك راكم تطاكوا في الحاج محمد راوراوه. مين سمعتوا باللي الحاج محمد راوراوه راه يقري في ناس des managers اللي غادي يجيبوا من الجزائر يخدموا مع اللعابه، خاص بيردها الاحتراف، بيردها الاحتراف بمعنى الكلمه. لو كان نصبروا، لازم نصبروا. الاحتراف حنايا في 6 سنين ولا 7 سنين اللي نصبروا. انجليز شحال من العام في الاحتراف، طليان شحال من العام باش نجحت في الاحتراف 100%. علاكم حاسبين الانجليز دارتو من نجحت من الشهر الاول؟ نجحت انجليز قعدوا شحال، 25 عام في الاحتراف باش نجحوا، باش قالوا رانا ça y est الجراثيم بالفليطوكس قتلناها، دروك نمشوا بالاحتراف. طليان 37 عام. هذو حسابات راني نعطيهم لكم، مانيش نهضر غير هكا ودي وتحسبوا بلي راني نهضر غير هكا. طليان 37 عام مشاو بخطى ثابتة، ودقدقهم la mafia، دقدقتهم القمار ومنا و la mafia منا، طاب طاب طاب. بصح شتيلا يضربوا بيد من حديد، اللي يطيح بين يديهم بيد بحديد، ونجحوا في الاحتراف. زعما الاحتراف نجحوا، جابوا coupe du monde، جابوا coupe d'Europe، جابوا، نجحوا. الصحافة تعرف كي تنتقد وتعطي الحلول، المحللين يعطوا، يعني ينتقدوا يعطوا الحلول. بصح نتوما ما كان انتقاد والحلول ما كاش. ها خويا راك تنتقد فيا، راك تقول لي باللي انت كي والو، انت كي والو، بصح عطيني على هنا كي والو. نتوما كنتو تنتقدوا في الحاج محمد راوراوه انسان ناجح، بصح عطونا الادلة علاش ماشي مليح، علاه نتوما كنتو تشوفوا فيه ماشي مليح، علاه عطونا حيه. تهضروا على المدرب علاه جاب لي كاس، انا نعطيكم علاه جاب لي كاس. باقي شهرين ولا شهر ال qualification تاع ال coupe du monde. نخير فيكم كاع الشعب وكاع الصحافة، نجيبك نحطك بالخف، نقول لك هذيك زبهتشو اسمحها لي بالخف، نجيب لك l'auto خاسرة ونقول لك راني مقلق دروك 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 دير باش تروح تشري بولون وتجيب بولون، غادي بالسلك تولي ترقع بالسلك. خاطش علاه راك في ال retard. ها المثل، نعطيك المثل، نعطيكم مثلا، عطيتكم تاع l'auto خاسرة، انت راك mécanicien، نجي ونجيب لك l'auto نقول لك اسمح لي دروك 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 انت انت انت، وراني عارف بلي خاص boulon، كي نزير ذاك ال boulon، هذاك ال boulon الماء ما يفوتش. بصح شنو ندير انا؟ نروح نجيب chambre الكتانه ندور عليها ونقضب بالسلك، l'auto تمشي والماء يسيل. ها شو الغلطة وين؟ الغلطة تاع الصحافة وتاع المحليين المحللين هما اللي داروها كيما هاك. الحاج محمد راوراوه mais جاب لي كاس ما كاش عنده الوقت، جاب رايفاتش ما كاش عنده الوقت. لو كان سكتنا بلعنا فامنا غور كيف يخدم، ورانا ندبرو في entraîneur كبير ومليح، نجيبوه غير بشوية يدخل ويمشي يمشي même rythme. حنا كنا نمشيو 80 l'auto ولات marche arrière، 80 تمشي l'autoroute نتايا تا واحد يقدر يردها لك marche arrière، la boîte تطرطق، la boîte تعيا وطرطق. خاطش علاه بالهضره تاعكم، الهضرة تاعكم، الهضرة تاعكم، ال moral طرطق تفركت. اعطونا علاه الحاج محمد روراوة ماشي مليح، راكم تنتقدوا فيه، بصح قولوا لنا علاه، اعطونا نقاط. روحتوا باه تكذبوا علينا، قلتوا لنا باللي شرا الماتش وباع ماتش ودار منا، علاه تكذبوا؟ علاه تكذبوا؟ حرام عليكم باش تكذبوا. قلتوا باللي بوركينا فاسو منا ومنا ومنا، l'arbitre بغى يخسرنا بوركينا فاسو، كنا غادي نخسروا 3-0 ولا 3-1 ولا 3-2. تكذبوش. بوركينا فاسو هنا ما مركاتلناش but، ما تكذبوش، الشعب مازال حي، مازال يشوف. تقولوا but valable و l'arbitre révisé، تقولوا بلي بوقرة مركاها بوجهو، او مركاها بيدو، دمرها بيدو، ضربت في وجهو دخلت هذيك la main، ضرب في وجهك la main. انا منافقين كيما هكا، لازم تكونوا كيما هدرنا على المصاروة، تكونوا تعرفوا تحلوا، وتكونوا كيما تاع الكابون يعرفوا يحلوا. تاع الكابون كاع لا داروا يديروا فيه ضغط، يديروا شو الصحافة، شوف الصحافة الكابونية يدير فيه ضغط على الكاميرونيين، راه زرعت الشك في وسط الكاميرونيين. شا قالت لهم؟ قالت لهم الكابون يتشري في الجوارة تاع الكاميرون، زرعت الشك ما بين اللعابة. قالت لهم l'entraîneur راه بايع الماتش الكابون. قالت لهم باللي عيسى حياته على جال المصلحة تاعو بيبيع الكاميرون. شوف وين يشتوا لهم راهو. شو الصحافة اللي تخدم لبلادها، الصحافة اللي تخدم بلادها. صح نتوما لا، نتوما خدمتوا للناس كيما شفنا حنايا. اللي خيط كرة القدم، المخترع تاع كرة القدم، نجح في كلمة قالها، قال لهم المصاروة كي يقلبوا محرز وابراهيمي والله ما نلعبوا مليح. بس نجح فيها، هو قال لهم، قالها ضرب لهم، ضرب الشيتا المصاروة بطريقة غير مباشرة. الشعب تاع الجزائري بالك ما فهمهاش، بصح هو قال للمصاروة، المصاروة تبعوا ديك الكلمة، قلبوا لنا محرز ما باش، ولا من يقلبها يجوه ربعة يدوروا به، زوج يطاكو زوج يقارعوا، تريبلي من ذاك يقلبه، من تريبلي من قراوه، ماشي قراوه، ماشي قراوه، طحاحنا بزاف، هما اللي مدوا الهضرة. قراو قلبوا لنا ابراهيمي وقلبوا لنا، ما يقري ابراهيمي ولا يهرب من المراقبة ويهرب، بصح محرز رقابه لاصقه عليه. اما لا، لازم منا لقدام ان شاء الله ربي هاد اللعابه يكونوا سند لهاد اللعابه تاع الفريق الوطني الجزائري، خاطر هادو ابناء الجزائر. راكم تشوفوا فيهم براوي، هادو ماهمش براوي، هادو ولاد الجزائر، هادو والديهم داتهم الخبزة، الله غالب، ربي كاتب لهم باش يعيشوا في الغربة. الرسول صلى الله عليه وسلم وهجر زوج خطرات، الرسول صلى الله عليه وسلم هجر زوج خطرات. اما لا ليق تامنوا بلي كاين المهاجر، الرسول هاجر المدينة، الزوجة هاجر المدينة. الهجرة ماشي عيب وماشي كلمة طايحة، ماشي عيب وماشي كلمة طايحة. ربي كاتب له يروح المدينة ويأسس دولة اسلامية من المدينة، الرسول صلى الله عليه وسلم. اما لا فانيك هادو الناس اللي راحوا الهجرة، هجروا لاوروبا ولا هجروا، فانيك ربي كان كاتب لهم فماك يروحوا ويتمركزوا فماك ويكونوا عائلة. شوف الرسول صلى الله عليه وسلم دار اسس تاع الاسلام من المدينة المنورة، والمثل جاي من عند الرسول، عطانا امثلة تاع اللي فاتو، تاع وقتو، تاع اللي هذا والوقت اللي جاي، تاع الاخرة، تاع اليوم القيامة. المثل هو ناس راحوا منا من الجزائر، راحوا هاجروا، اتمركزوا فماك وكونوا عائلات. هادو ابناء الجزائر فانيك، هذه هي، ونهدوها لولاد الجزائر، ولا يجعل ولاد الجزائر يكونوا يفهمونا شنو نهضروا. شي كلام نقوله بالمعنى بصح اللي تفهموه، وماذا بينا تبارطاجوا كلامنا، بارطاجوا كلامنا لابناء اولاد ابناء الجزائر. كاين ابناء الجزائر اللي مالك ما على بالهمش باللي راني نهضر وراني اللي ابناء الجزائر اللي ندخلوا لهم الروح الوطنية والوحدة الوطنية الجزائرية. الجزائر حنايا والدينا خلاوها. موحدة اللي نحافظوا عليها موحدة، كي ولد البلاد اللي هنا في الجزائر كي اللي راه في الغربة. ما خاصناش كلمة تاع اللاعب الجزائري واللاعب المحترف، المحلي والمحترف. كيما البارح ذاك الصحفي في الشروق قال لهم كاين هنا ولاد الجزائر، كاين les immigrés، هما اللي دايرين المشاكل. هذه كلمة تقولها في حصة خاصه. فما تكونوش بغال، ما تخلوناش نطيحوا لكم بزاف. حنا ماذا بينا الناس تكومونتينا، تعطينا الاراء تاعهم، تنتقدنا في مجال مصلحة الوطن الجزائر، في مصلحة الوطن الجزائر، تنتقدنا في مصلحة الوطن وهي الجزائر، وتبارطاجوا وعاونونا ب les j'aime، ورانا هنايا نردوا على خوتنا. اللي عنده فكرة يعطيها لنا نهضروها، ما كاش مشكل. وتحية كاع ولاد الجزائر، ونهدوها المعروف خونا وتاع معروف تاع مغنيه، وفتحي وولده عبد الله، ومروان تاع الخميس، وعبد الباقي خويا تاع مليانه، وصاحبه يوسف. صح خويا، وتحية الجزائر.